هذه هي أهم أخبار اللاعبين المغاربة في ليلة دوري أبطال أوروبا. ما تنساوناش باللايك والاشتراك في القناة فضلا منكم ليس أمرا. نبداو الفيديو ديالنا غيكون مع المتألق ود المغرب ود الشعب أيوب الكعبي كيسجل اليوم هدف جميل أمام ريال مدريد، وكتسجل هذا الرأسية يا أيوب الكعبي تبارك الله ما شاء الله. اليوم كنت أسد حقيقي أمام ريال مدريد تبارك الله ما شاء الله. قدم أيوب الكعبي واحد المباراة رائعة بكل صراحة، قدم واحد الأداء اللي التحرك ديالو هو اللي بنى الهجمة اللي سجل منها الهدف، هو اللي بنى الهجمة وهو اللي أنهى الهجمة برأسية رائعة. اللاعب الثاني اللاعبين المغاربة ديال PSV ايندهوفن أنس صلاح الدين، اسماعيل السيباري وشعيب الدريوش. اليوم أنس صلاح الدين قدم مباراة خرافية أمام ليفربول، هو واسماعيل السيباري. أنس صلاح الدين واسماعيل السيباري قدموا مباراة رائعة ومباراة خرافية أمام ليفربول، ولكن شعيب الدريوش يسجل الهدف الثالث القاتل على ليفربول وأنهى أحلام ليفربول في هذه المباراة. قدموا مباراة رائعة. اللاعبين المغاربة اليوم أثبتوا نفسهم أمام ليفربول. وشنو كتعني كلمة لاعب مغربي؟ لاعب مغربي اللي مهيمن على دوري أبطال أوروبا اليوم تبارك الله ما شاء الله. اليوم كانوا مشرفينا، هادو هما الأسود الحقيقيين